هون انت هلا بتحبها. بحب افتح البطاطا. طيب بيع بطاطا ما بيعجبني، كله زي بعضه. لا بدي. بلا كلها. خلص شبعت. هسه بيجي البوليس وبحبسوك. كمان شوي بيجيني جنة. عجلت كلها كلها. لا بلا كلها. يا الله ماشي. ايش نعم. بوليس! اهرب! اهرب! يلا! بدك يلا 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 كمل. لا ولا ليش عم كحبوس؟ بسرعة بسرعة. بدي فادي بدي فادي اطلع برا. جوليانو حبيب، شو هالنشاط هذا؟ كان انت عملوا رياضة انت وياه، ركض؟ فجر الركض، الركض، push ups، تنزل تعمل 1 2. اسمع، الرياضة أحسن شيء بالعالم. طب أقول لكم فيش زي حل الرياضة. اسمعوا، الركض أحسن رياضة موجودة بالعالم. فيش زي الرياضة. فادي فادي في بوليس لحقنا. بوليس؟ ب ب ب ب بوليس؟ بوليس. شو عاملين بوليس؟ شو عاملين؟ كبيت اكلي. اجى البوليس كبيت اكلك؟ طيب جوليان، يعني ولا اشي، maximum بدكم تحبسوا لكم سنة، الحبس للزلام جوليان، للزلام. ولا زلام، اي حبس؟ لا بديش حبس. جوليان الحبس للزلام يا زلمة، تخافش، الحبس للزلام. بس انا بديش انحبس. طلع انا بقدرش اساعدكم يعني بصراحة، بس بتخيلش رح يعملكم عليها قصة كبيرة، هاي جريمة صغيرة مش قصص كبيرة، يعني maximum سنة سنتين maximum 3 بتقعدوا بالحبس 3 سنين وبتطلعوا. طلع سنة سنتين 3. رد علي، بس فوتوا على الحبس، البيتزا والمارشميلو كله علي، كله علي. شو اللي بضحك؟ ولكم صدقتوا؟ من كل عقلكم في بوليس بده يجي يتفضى من كل مشاكل الموجودة بالعالم لجوز اولاد زيكم عشان زتيتوا شقفة اكل على الارض؟ هاي كذبة بيقولوها الاهل عشان ايش؟ بتعرفوا عشان ايش بيقولوها الاهل الكذبة؟ لا. هاي الكذبة بيقولوها الاهل عشان يخلوا اولادهم ياكلوا. تصدقوش يا زلمة، تصدقوش. بدكم افرجيكم كيف انه بيجيش بوليس؟ فرجي. طلع حبيبي، ولا تقول لي بوليس ولا مش بوليس. شايف حبة المارشميلو؟ اكلت نصها وشايف نصها الثاني، شايف الحبة؟ طلع عليها، طلع علي، طلع عليها، طلع علي، طلع عليها، طلع على تمي، طلع الحبة على تمي، الحبة طلع علي، طلع عليها، طلع علي، طلع عليها، طلع علي، طلع عليها. شايف هاي؟ تمي، حبة. وين البوليس؟ وين البوليس؟ اشوف وين في البوليس؟ وين؟ تخافوش، قلت لكم هذا كله حكي فاضي. مش قلت لكم هذا كله حكي فاضي؟ مش قلت لكم؟ اشوف البوليس يجي. وين في بوليس؟ فادي فادي فادي. اشوف البوليس يجي. فادي. امسك المارشميلو هذا الك مش الي، امسك.